الرحمن الرحيم محمد أحمد الماحي الحاشر العاقب نبي الرحمة نبي التوبة نبي الملحمة رسول الله عبد الله المصطفى المجتبى الأمين الصادق الشفيع خاتم النبيين سيد المرسلين سيد ولد آدم محمد أحمد الماحي محمد أحمد رسول الله نبي الله عبد الله المصطفى رحمة للعالمين الشفيع المشفع المزمل المدثر طه ياسين البشير النذير السراج المنير الداعي إلى الله بإذنه محمد رسول الله محمد رسول الله محمد رسول الله سيدنا معلوم سيدنا شهير سيدنا شاهد سيدنا شهيد سيدنا بشير سيدنا مبشر سيدنا نذير سيدنا منذر سيدنا نور سيدنا سراج سيدنا مصباح سيدنا هدى سيدنا مهدي سيدنا منير سيدنا داع سيدنا مدعو سيدنا مجيب سيدنا مجاب سيدنا حفي سيدنا عفو سيدنا ولي سيدنا حق سيدنا قوي سيدنا أمين سيدنا مأمون سيدنا كريم سيدنا مكرم سيدنا مكين سيدنا متين سيدنا مبين سيدنا مؤمل سيدنا وصول سيدنا ذو قوة سيدنا ذو حرمة سيدنا ذو مكانة سيدنا ذو عز سيدنا ذو فضل سيدنا مطاع سيدنا مطيع سيدنا قدم صدق سيدنا رحمة سيدنا بشرى سيدنا غوث سيدنا غيث سيدنا غياث سيدنا نعمة الله سيدنا هدية الله سيدنا بر سيدنا مبر سيدنا وجيه سيدنا نصيح سيدنا ناصح سيدنا وكيل سيدنا متوكل سيدنا كفيل سيدنا شفيق سيدنا مقيم السنة سيدنا مقدس سيدنا روح القدس سيدنا روح القدس سيدنا روح القسط سيدنا كاف سيدنا مكتف سيدنا مفتاح الجنة